خلاص يا عم باشا، وانا مفيش اي حاجه بيني وبينك، كلنا هنا اخوات شباب. ويكفيني، مش محتاج اعتذار، بس انت تحس اللي احنا الحمد لله مفيش ضغينه ولا لا خالص. ولا احنا لا لا لا. ولا احنا جينا عشان نقول لا لا لا، الحمد لله احنا مش محتاجين اي حاجه. بص الحمد لله، وانتوا عارفين الكلام ده، احنا جينا عشان بيتنا محتاجنا كلنا شباب. كابتن حسني، انا وضحت الصوره وشكرتكم على الروح العاليه دي، صح ولا لا؟ وانتوا برضو لازم تعرفوا السرعه مشيت ازاي. حقكم، احنا هنا خدمه الاسماعيلي، وانتوا العنصر الاساسي في النادي، انتوا اهم عنصر هنا، فلازم تبقى الصوره واضحه ومشرفه. انا بشكر كل اللاعبين، مزيد من الجهد، مزيد من الانضباط. بشكر كابتن حسني طبعا.